السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، مرحبا بكم أخي المشاهد الكريم، مرحبا بكم أختي المشاهدة الكريمة، لأن الرسول يقول صلى الله عليه وسلم: الابتسامة في وجه أخيك صدقة. أروح لهنا لقسنطينة، مدينة الجزر المعلقة، ولاية العلامة ابن باديس الذي خلى فينا شعب الجزائر مسلم وإلى العروبة ينتسب، من قال حاد عن أصله أو قال متى فقد كذب. كفانا يا بوتفليقة درتينا الضيقة، وزدتي الشباب حطيتي له في راسو شقيقة. اخطينا يا كيف اسمه هذاك رئيس الحكومة، القايد صالح، القايد صالحو ويحيى يا وروح علينا ويحيى، نفاقوا بيك ما تحشمش، عندك 7000 ترام بدوي يخطيونا بكل، اللي مع النظام بكل، اللي مع النظام يخطيونا. يا ربي العزيز اعطيني راحة البال، بيت الرجال خير من بيت المال، زيد خليني في الحراك كيما الهلال. كيسمعوني الشباب العزاز عليا والشياب نحيل مع البال، هذا وحركي. وكيسمعوا الفنان شلقم يقولوا فراقو impossible من المحال. اخي المشاهد الكريم، اختي المشاهدة الكريمة، والله الحركية نحيكم واحد واحد. انا ولد ثانوي بن باديس 85 86، j'ai passé le bac وانا سنفور وما نوليش اللور، وكنت نخدم في الموتور تاع التراكتور وندور مع الحراك technicien supérieur قوي ولاوي، وناكل مع الحراك الحليب والمطاوي ونداوي وخويا الهواوي وانا سنفور. ما تعمرش راسك بالغاشي، الحركة يكسو اللي تلاشي، روح شوية للمرشي اقضي شوية طرشي، كلمتهم مليح في الصاشي عليني الغاشي كي ترجع في الدار. اخي المشاهد الكريم، فيسبوك شاب شلكم، يوتيوب شاب شلكم، شلقم هذا قرمه خرجني ربي مع الحراك فوق الماء باش نحيو الغمة لهاد الامة اللي عايشه في الظلمة. لان يا بوتفليقه درتي لنا الضيقه، تيق شوف ردنا زي الخرشف حتى ولات فينا المراة ضرب الكف، حتى الراجل غادي يمشي يرهف حبه مرته دخلوه الصف، وكيروح هذا القصيور توكلوا الزبدة بالغرايف. مرحبا بكم، قسنطينه تناديكم. أتعلمون لماذا مدينة العلامة ابن باديس، مدينة الفنانين، مدينة الفريق العريق السياسي، هيلي انصار دومو كيسولو منه، هيلي انصار السياسي يا ربي خليني ديما في راسي. وقلت لكم اللي مع النظام وراح هذاك الاحمر وين هو؟ اخي المشاهد الكريم، اختي المشاهدة الكريمة، مرحبا بكم في قناة تيفي نهار. نحيي قناة تيفي نهار في 48 ما نساوهاش في الغربة. يا ربي العزيز عين هاد الشباب في تيفي نهار باش يتسناو من هاد العذاب ويروح علينا هاد السحاب ونوليو كامل حباب وصحاب، ويزيد ربي يطيح الشباب في الحراك في خير الانساب. بالاتحاد مع التيفي نهار تبها البلاد ونفرحوا العباد وحتى الاولاد. 1 2 3 viva l'Algérie. يا ربي يعطيني قوة من قوتك ونوض شوية بكري ونروح للتيفي نهار. امي العزيزة لي، ابي، اختي، انها تعيش كما يعيش المواطن. يا تيفي نهار انك naturelle طبيعية، وانا je suis standard، نصلح لكل دار ودوار، نبقى في تيفي نهار ونوميديا وجميع القنوات الجزائرية.